بدأت رحلة الصوم ومعها تبدأ رحلتنا مع والد إله أوشكت رحلة الصوم على الانتهاء ولكن رحلتنا مع والدة الإله لا نهاية لها أتى الملاك غير المتجسد ووقف أمام العذراء حاملا لها أمر الله بسر التجسد ولكن عظمة هذا السر جعلت رئيس الملائكة ينزهل ويتحير ويعجز عن الكلام لكنه يطيع أمر الله ويهتف نهوى العذراء بالمديح افرحي عروسا لعريس لها هكذا نحن أيضا إذ نقف أمام والدة الإله مصلين لها ومقدمين لها المديح فإننا ننذهل ونتحير أمام أسرارها التي تفوق الوصف كما تقول الترانيم العذراء نفسها تفرح بالمديح ليس لأن المديح يزيدها مجدا أو كراما ولكن لأنها بالمديح تشاهد محبة أولادها الذين يهتفون نحوها بتواتر إفرحي وإذ نصرخ نحوها قائلين أيتها الفائق قدسها والية الإله خلسين فإننا نكون كطفل صغير يمسك هدب ثوب أمه ويشده باستمرار طالبا منها ولا يفلت ثوبها حتى تحقق له مطلبه صلاة المديح ليست مقتصرة على زمان الصوم فقط بل كل يوم تصليها الكنيسة في صلاة النوم وتبقى العذراء حاضرة معنا في حياتنا وتبقى معنا في قلوبنا وفي أذهاننا وحتى في نومنا عندما نصلي أبيات المديح كل يوم مع صلاة النوم فإن نفوسنا تستنير بحضور العذراء في حياتنا في نهارنا وفي ليلنا في يقظتنا وفي نومنا تعطينا الفرح والسلام في يومنا وفي حياتنا مع الناس وتعطينا الهدوء في نومنا وفي أحلامنا الصلاة التي نقولها للعذراء في صلاة النوم هي من أجمل الصلوات في كنيستنا هي نشيد حب نحو من هي رمز الحب من أحبت المسيح العريس حبا يسوق الوصف حتى أن الكنيسة تدعوها عروس الله وهي تدعونا لنجعل من نفوسنا عرائس لله تدخل المسيح الختن إلى خدر نفوسنا ليطهرها ويقدسها ويجعلها عروسا نقية لائقة بحضوره الإلهي فيها أن نصلي صلاة المديح كل يوم ليس طرفا روحيا أو كماليات في حياتنا الروحيا تلاوة أبيات المديح كل يوم مع صلاة النوم هو واجب روحي ضروري لحياتنا الروحيا ولبناء نفسنا الروحي حضور العذراء في حياتنا كأم والدة الرب يسوع يعطينا القوة لكي نلد المسيح أيضا في نفوسنا كما يقول أحد الآباء لا يستطيع أحد أن يلد المسيح في نفسه ما لم يتخذ العذراء أم له نقول لها إفرحي فتمنحنا هي الفرح لحياتنا هكذا هي عظمة محبة العذراء للبشر النابع من بحر محبتها لله وعيشها معه فلنغرف من بحر الحب والفرح والسلام هذا ولنملأ حياتنا من محبة الله والعيش معه ولتكن لنا العذراء دوما مثلا وإيقونة للحب لكي نتكئ على صدر المسيح الذي حملته هي على صدرها كأم ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر